ايوا يا اختي، قبل ما نبدا نعاود لكم القصة ديالتي، بغيت نشكر كاع الناس اللي كيعاودوا لنا قصصهم ديال الضحك. شكرا لهذوك البنات اللي كيجيو يعاودوا لنا الكوارث ديالهم وكنضحكوا كنفوجوا معاهم. هذه بحد ذاتها راه صداقه، والله الا شي حاجة زوينة انك تضحك الواحد. ايوا تحية كبيرة للبنات والعيالات اللي في الكوزينة. الحاصل راه الا كتسمعي القصص خصوصا اللي كيضحكوا وتتشقي في الكوزينة ما كتعقليش على راسك حتى تتسالي داك الشقة، سبحان الله. ايوا المهم انا لا نبدا لكم بالقصة ديالي ونعاودها لكم، والكارثه اللي دازت عليا، وكرامتي اللي تحكت مع الارض، وبريستيجي اللي ضاع ومات وتوفى. انا لاله سميتي حجيبه، الله يحجبكم كاملين. انا لاله متزوجة وام لطفلين. المهم هادشي اللي وقع ليا ماشي دابا، وقع ليا مني كنت كنقرا في الباك، ملي كنت صغيرة، شحال هادي قرن وغزة. ايوا لاله كنت تلميذه عادية، خطيبه ال lycée، الدار، الحفاظه، القراية، بحالي بحال بزاف د البنات، الاغلبية بنت الشعب. يعني ما كنتش بنت واحد العائلة غنية بزاف ولا واحد العائلة اللي كنت عادية، بنت الشعب يعني بنت واحد الوسط عادي جدا شعبي بسيط. كانوا عندي ثلاثة ديال خوتي الدراري وانا بوحدي اللي بنت. واخا انا هي بوحدي اللي بنت، الصراحة ما كانش عندي ديك القضية ديال عندكم حجيبة، عندكم تقيسوها، حجيبة الزين، حجيبة التباته، حجيبة الفشوش. لا الصراحة ما كنتش لا مفشه لا والو، كنت عادية. بالعكس خوتي كاع الدراري مفضلين عند امي اكثر مني، الحق يتقال. ايوا لاله هي هذيك كنقرا عادي. وصلت الدورة الثانية ديال الباك اللي كنت كنقرا في الباك، وصلت الدورة الثانية وهما يبدلوا لينا واحد الاستاذ ديالاش، ديال l'anglais. سبحان الله ديما الاساتذة ديال l'anglais ولا ديال الفرنسية، المهم الاساتذة ديال اللغة كيكونوا جذابين. قليل فين كتلقى شي واحد كبير في العمر ولا عيان ولا خايب، ولا تتلقاه ديما شي واحد jeune وزوين جذاب. ماشي كنعمم ولكن اغلبية بالنسبة لي انايا هادشي اللي كنلاحظ. المهم جابوا لنا هذاك الاستاذ الجديد ديال l'anglais، داك اللي كان عندنا مشى، وجابوا لنا هذاك الجديد. وهو في الحقيقة ما كانش زوين، كان خويب ولكن كان جذاب بزاف. من نهار شفتو ما بقيت كنشوف النعاس. ايوا لاله هذاك الاستاذ كانت سميتو كمال. وبالنسبة للبنات اللي كانوا قراو معايا في هذاك ال lycée ولا الناس اللي قراو في هذاك ال lycée راه يعرفوا هذا السيد هذا، حيت كانت بصح سميتو كمال، وكان البنات كاملين كيحماقوا عليه وكيتسطاو عليه. كان غزال وكان célibataire ويلاه بادي وشهوة منه، سبحان الله العظيم. فني وندير بحال شي فريزه مغطسه في نوتيلا ومرمده في السنيده، بحال هكا كان شدي وتاكليه. ايوا لاله من نهار شفتو انا مكحله بالصهير، ما بقيتش كنعس، ما كنحفظ، ما كنقرا، ما كنراجع. وانا كنت ديك الساعات ادبية، خصني نحفظ بزاف، عندي بزاف ديال الحفاظه، والامتحان غادي وتيقرب، والباك وحالتي حاله، واش خصك القرض بوكيت الورد. بقى لي غير الحب والغرام نطيح فيه حتى هو، ولكن الحب ما يشاور. شفتو وانا نتصرفق، شفتو وبحال كبيتي عليا السطل ديال الماء مثلج. المهم هي هذيك وليت كنقولها لصحاباتي، كنقول لهم السي كمال راه كيعجبني، راه كيسالي معايا، راه ما بقيتش قادرة نشوف النوم من جهته. ايوا بديت كنسهر وكنتصنت الاغاني ديك الساعة، جورج وسوف، عمرو دياب، ما كاين غير تملي معاك، معاك روحي، معاك قلبي يا اغلى حبيب، انا اللي وحشني لو حتى بكون وياك. ديك الساعة عمرو دياب كنت كنبقى مغمضه عينيا وكنتصنت ليها وكنتخايلوا. بعض المرات تيقولوا لي كداكم تيهبطوا لي الدموع على الحب الحقيقي، العشق. ايوا هكاك باش دوزت دوك الايام كنتصنت لعمرو دياب، جورج وسوف، المغنيين ديال هذيك الساعات والاغاني اللي كاينين اللي كانوا دايرين boom هذيك الساعات، وداكشي عاد ما كيزيد. هي الموسيقى بنت الحرام ملي كتكوني واقعه في الحب والغرام وكتصنتي الموسيقى عاد ما كتزيدي توقعي. الا كان عندك شي مشكل عاد ما كتزيدي تمشكلي، كان عندك اكتئاب عاد ما كتزيدي تكتئبي الصراحة. ايوا لاله هي هذيك تنعاود للبنات صحاباتي كيقولوا والو اش ديري تهضري معاه، صافي السيد célibataire اصلا ما مجوج ما والو، انت تبارك الله شهوة منك، واخا انا ما كان شهوة مني لا والو، غير كانوا البنات كيكبروها فيا وصافي. قالك شكون اللي شكرك؟ العروسة امك واختك والطنازه صاحبتك. صافي صحاباتي كانوا مبيعيني العجل ومقوديني وكيقولوا راك زوينة ولا لات البنات والزين والتباته و100,000 واحد يتمناك. حنا اصلا كلنا 100,000 واحد يتمنانا، والرجال كذلك كلهم 100,000 وحده تتمناهم، كل واحد تيشوف راسو راه 100,000 واحد يتمناه. المهم انا لا بقاو صحاباتي كيقيدوا فيا وكيبيعوا فيا العجل، وها انت خدي النمرة ديالته وصيفطي ليه message وديري وفعلي وتركي بزاف. ايوا دازت 3 اشهر، 3 شهور وانا غير عايشه داك الحب غير بوحديتي. نهار الكحل عندي هو اللي كندخل عنده الحصة ديالو، واخا كنبغيه وكلشي، ولكن ديك الحصة اللي كندخل كنبقى غير حاضيه جنابي، ما تنبقى مرده معاه البال ما والو. كنولي نخرج وندخل كل ساعة نقول غنمشي للطواليت غير باش نخلق واحد كنكون متوترة بزاف، متوترة وكيكون شادني داك le trac. وهو زعما ما كانش شي زين ولا كان واخا باقي jeune وصغير، ولكن كان صلاع وكان بطيطيز شويه، وكان يعني ماشي داك الشكل اللي كيعجب البنات المراهقات في هذاك l'âge ديالي انايا. وكان قصيور وكان كيلبس واحد الجيلي ديال ال courtier ديال الطاكسيات، وكان كيلبس شي حوايج ماشي حتى ليه، ما انيق ما زوين ما طويل، ما كاينش داك الديكور ولا داك الشكل النمطي ديال الشاب اللي كيعجب البنت اللي مراهقه. لان البنت المراهقة باينة تيعجبها الزين، ماشي بحال البنت اللي ناضجة كيعجبها العقل وبزاف د الحوايج. المهم حتى داك الشكل اللي كيعجب البنت المراهقة انا ما كانش فيه، ولاني حبيته. هي هذيك لاله دازت ديك 3 شهور، قالوا لي البنات والو خصك تزعمي، واش انت تبقاي تعذبي بحال هكا، ما بقيتي لا كتحفظي لا كديها في كتوباتك، كل وطني قرب، ديري اختي راسك شي حل. ايوا دازت الايام ودبرنا على النمرة ديالته. النمرة ديالته جبناها من عند دوك الدراري والبنات اللي كيدوزو عنده السوايع، لانه هو كان كيدوز السوايع، وانا ما عمري زعمت ندوز عنده السوايع ولا شي حاجة، لانني كنت كنخاف من داك ال contact معاه، واخا كنبغيه وكلشي، ولكن كنخاف من ديك القضية انني نمشي عنده للدار ولا غادي نبقى مرتبكه، ما عرفتش علاش كنت كنخاف. هي هذيك دبرنا على نمرتو. ايوا مشيت شديتها وصاوني البنات، هاش تقولي لي هاش تقولي لي هاش تقولي لي هاش تقولي لي. مشيت للدار واحد الليلة وانا هزت التليفون، ويا ريتني ما هزيتش هذيك التليفون، يا ريت هاد اليد هادي اللي باش كتبت ليه داك ال message تحرقات ونتهنى. وانا نقول ليه salut cocu، مع اللي نطولوه ونقصروه، ما كاين لا السلام لا كي داير لا نحشم لا حتى حاجة، direct دخلت direct في الموضوع كيما وصاوني البنات. قالوا لي دخلي direct بالرومانسيه بلا ما تصريه لا السلام استاذ لا داك الهبال تاع الاحترام ودوك الحدود هي هرسيهم. ايوا هرسهم وتهرسوا جاو فوق راسي، وانا نقول ليه salut cocu coqui. وجلس واحد شوية يقول لي pardon، وانا نكتب ليه lol salut cocu، ويكتب لي حتى هو كيفاش cocu. صافي ملي دخل معايا في الدارجة ارتحيت، لانني ما كنعرفش انا نهضر بالفرنسي مزيان ولا نهضر ب l'anglais مزيان. ملي قال ديك كيفاش cocu صافي حل لي الباب ديال العربية، وانا نقول ليه cocu زعما كمال. قال لي ولكن شكون انت اللي كتقولي لي بحال هكا؟ ايوا بقيت كنهضر معاه انا واحد المعجبه، انا هادي انا هادي انا هادي، وانا ديك الساعة ما دايرة لا تصويرتي في الواتساب لا والو، ما دايراش كاع تصويرتي. ايوا بقينا كنهضروا الغد ليه، مشيت لل lycée ومشيت فرحانة، وجهي بحال حطيتي فيه وريده في هذا الحنك وريده في هذا الحنك، منور وعويناتي كيولولوا بلاصتهم، وتتشوفيني طايح عليا السر. وقالوا لي البنات مالك يا اختي هاد الجمال الاخ هذا هاد البريق في الوجه؟ قلت لهم البنات راني هضرت البارح مع السي كمال cocu، وراه شنو كاين شنو كاين شنو كاين. قالوا لي ايوا اشنو قال لي؟ قلت لهم راه ما قلت ليهش شكون انا، المهم قلت لي واحد المعجبه سرية وكاينه معاك في ال lycée وهذا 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 وصافي وخليته. قالوا لي وكيفاش هضر معاك؟ قلت لهم هضر معايا عادي تيضحك وصافي. المهم هي هذيك بقيت مرة كنهضر معاه، وداك التليفون ديما دايرة ليه silence لا يمشي يصوني عليا في الحصة ولا شي حاجة. ايوا ما كمل الزمان حتى سيمانه وانا اللي فيا ما هنانيش، ما قدرتش نبقى عايشه ديك العاشقه السرية. وانا نقولها ليه في واحد الليلة salut ça va هادي، ويجاوبني بواحد الطريقة حادة، قال لي راه وليتي كديرونجيني ما بغيتش نبلوكيك. قلت ليه علاش كنديرونجيك؟ قال لي شكون نتيا وعلاش كتقولي لي هاد الهضرة وعلاش كتصري عليا بحال هكا؟ قلت ليه صافي انا غادي نعترف ليك شنو كاين وشنو كاين وشنو كاين. انا في الحقيقة واحد البنت كتبغيك بزاف وكتحماق عليك وهذا وهذا، وانا عارفك انك غيعجبك الحال عرفتيني شكون انا. وانا نقول ليه انا هي حجيبه اللي كتقرا في القسم كذا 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 عندك في العلوم الانسانية. ايوا بقى شي ربع ساعة هو كيكتب ويمسح ويكتب ويمسح ويكتب ويمسح ويكتب، وانا غير حاضيه وكنقول انا واخا هكا كنت متوقعه انه غيعجبو الحال وصيفط لي القلوبه وصيفط لي je t'aime وداكشي كامل. زعما مشيت بعيد بالخيال ديالي وزادوا صحاباتي زعموني بزاف. كلمة واحدة هي اللي قال لي وكتبها بالعربية بالحروف ديال العربية الفصحى، كتب لي استغفر الله العظيم وداير علامة تعجب ومصيفطها ليا. وبقيت كنشوف في هذيك استغفر الله العظيم بحال كبيتي عليا سطال ديال الزيت الطايبه بحال سلقتيني. وانا نقول ليه كيفاش استغفر الله العظيم، واش هادشي مالو، شنو درت انا، واش درت شي ذنب، راه الحب شي حاجة مزيانه وهادي وهادي والحب شي حاجة زوينة، وانا ما ضصرت عليك ما والو، انا غير كنبغيك انا كذا. زعمت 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 في داك الليلة. وبدا هو كيشرح ليا كيقول لي شوفي راه انت دابا باقا صغيرة وواخا هكاك راه حتى تعتبري مراهقة ومازال قدامك الحياة، وانا راه بحال مقام خوك الكبير ولا باك كاع. وبدا تيهضر معايا تيهضر معايا يعني مده هو كيهضر معايا في ديك الليلة. كنجر انا الهضرة لانه زعما الحب وداك الشيء، هو تيجرها لجهة اخرى، تيبغي يدير لي بحال شي خويا الكبير، ولا تيقول لي الله يهديك واش ديتيها في قرايتك، واش حفتي ال cours كذا كذا، وصافي بدا كيبدل لي الموضوع. انا ما استسلمتش، ملي مشيت داكشي عاودتو للبنات هما يقولوا لي البنات ايوا راه شوفي هو راه راجل، وراجل خصك تجرجريه وخصك تكوني كذا، وكيعطوني ديك النصائح ديال فيسبوك. وهما اصلا غير بنات مراهقات ديال lycée قدي قدهم، ما مجوجات، ما جربوا حب، ما جربوا زواج، ما جربوا علاقات، ما قاريات، ما مثقفات، يعني داكشي اللي كيسمعوه في فيسبوك كيقولوه ليا. انا دايرة بحال ديك فأر التجارب، كاع دوك الافكار جربوهم فيا. ايوا تندخل عنده الحصة، هو كيبقى يعاملني عادي وانا حشمانه وحادره عيني الارض، وبقيت هكاك مرة مرة تنهضر معاه salut كوكي salut كوكي، كل نهار تنهضر معاه في واتساب. واحد النهار من الايام وانا نجي بغيت نهضر معاه وانا نلقاه مبلوكيني. تشوف ديك التصويره ديال الواتساب ما كيبان فيها والو، كصيفط ليه ما تيطلعوش ليا دوك جوج علامات، صونيت عليه ما تطلعش appel en cours، صونيت عليه في التليفون العادي ما كاينش، وانا نعرف انه بلوكاني. قلتها لواحد البنت صاحبتي، قلت لها شوفي فلان ما شنو دار شنو دار، قالت لي لا واقيلا حيد واتساب، واقيلا بدل النمرة، واقيلا. قلت لها هاكي جربي، وعطيتها، اصلا هي كانت عندها النمرة ديالته، قلت لها جربي، جرباتو لقاتو واتساب ديالو خدام، تما تاكدنا انه بلوكاني. ايوا مني بلوكاني ما رضيتش، كنت صابيت ديك الساعات تحل الارض وتبلعني وتنبت في بلاصتي شي شجرة، ويبداو الناس ياكلوا منها تفاح في ديك الشجرة، وبداو يترحموا عليا وندي الصداقات. الساعة والو. ايوا داكشي اللي بكيتو داك النهار عمرني ما بكيتو في شي نهار، وديك الحزن اللي حسيت وشعلت عاوتاني تملي معاك روحي، عمر دياب كيغني وانا تنبكي، كيغني وانا تنبكي. داز ديك الليلة باش ما عطا الله، تلاقينا عاوتاني انا والبنات في ال lycée، وجالسين معايا كيواسيو فيا وانا تنبكي، وهما كيواسيو فيا تقولي راه ميت لي الراجل، وهما يقولوا لي واجهيه، الا كتبغي شي واحد وعندك واحد الحب تجاه شي واحد خصك تدافعي على الحب ديالك، واجهيه وهضري معاه. انا غير غادية كي ديك الحماره مقيديني ودايرين لي الجو وغاديين بيا اللي قالوا لي كنقول لهم واخا، فقرات التجارب ديالهم. صافي دازت واحد الحصص، شي 3 الحصص وانا كندخل عنده ما كنقول ليه والو، لانني كنت كنخاف من ديك المواجهة. واحد الحصة هو يقول لي راسي سيري هضري معاه، تسنيتهم تخرجوا وانا نمشي عنده. قلت ليه السي كمال لاباس عليك كذا، علاش بلوكيتيني؟ انا اعترفت لك غير على المشاعر ديالي والحب ديالي، علاش بلوكيتيني من التليفون ديالك؟ انا ما كنتش كنتصل عليك ما كذا ما كذا ما كذا ما كذا. ويقول لي سمعيني يا حجيبه سمعيني. قال لي احترمت ديك المشاعر ديالك ديال الطيش وديال المراهقة، حاولت نهضر معاك كاختي الصغيرة كبنتي، ما بغيتيش تفهمي، دابا راني بلوكيتك ما بغيتيش تفهمي. قال لي تبعدي مني ياك، ولا غادي ندير بك شي قضية ديال التحرش، ولا غادي نمشي نشكيك لداركم ولا الادارة ولا شي حاجة. صافي دابا بعدي مني، بركة من هاد التبرهيش ولا هاد البساله بحال هكا. نتوما قولوا الله اعلم وانا نقول على تقليدي. ايوا كمل هو جمع ديك الشكيره ديالته وخرج وخلاني واقفة تما بوحدي في داك القسم بحال الكلبة. كيتخيل ليا في دماغي ديك الموسيقى الحزينة ديال الافلام الهندية ديال شاروخان ودموعي تيهبطوا ودوك الراقصات خارجين تيشطحوا دوك الالوان، زعما الحزن العارم. ايوا ما تما جمعت صرفي ومشيت ترحمت على كرامتي اللي ماتت، وخرجت وتلاقيت البنات وقالوا لي مالكي، قلت لهم انا لله وانا اليه راجعون. قالوا لي شكون اللي مات؟ قلت لهم كرامتي. قالوا لي الله يرحمها البركة في راسكم، مشى معاك باس، الله يدير الله يفعل الله يقدر. صافي وهي هذيك، وانا نقطع هذاك السوق قطعته ورجعت في حالي للدار وديتها في قرايتي، وليت غير كنقرا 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 وكنريكوبيري وكنرجع. شديت داك السيدي اللي فيه عمر دياب والسيدي ديال دوك كاع الاغاني ديال روطانه ديك الساعات، وانا نشدو دقدقتو مزيان ورميتو في la poubelle حاشاكم، وتهنيت وتقطع عليا داك السوق. عاشت واحد المدة ديال الاكتئاب خايبة، وكان صعيب عليا انني نحفظ ونبريباري الباك، وفي نفس الوقت عايشه ازمة عاطفية ديك الساعات. ولكن مع ذلك دوزت هذوك الايام وداز داك الامتحان ونجحت الحمد لله. وهذاك الاستاذ كان كيعاملني بحال شي بنت صغيرة، واخا هكاك ما كانش كاع داير في راسو حتى حاجة. وهكا باش سالت القصة ديالتي. و حدي مشيت la fac صافي وانا نساه، نسيت داكشي، ودابا تنتفكرو تيجيني الضحك. واحد الفيلسوف نسيت السمية ديالو قال لك باللي الكوميديا ولا الضحك الاصل ديالو هو واحد المأساة قديمة فات عليها الوقت. يعني ملي كتكون واحد المأساة في ديك الساعة وكيدوز عليها الوقت كتولي من بعد واحد المادة كوميدية. بحال دابا انا هادشي راه ملي الله وقع ليا كان ازمة بالنسبة ليا، ولكن دابا ولات واحد الحاجة اللي كنموت عليها بالضحك، كنفكرها كنبقى غير كنتسطى بالضحك وكنعاودها لراجلي وكيموت بالضحك. هادشي اللي كان، وهذه هي القصة ديالتي فين تحكت كرامتي مع الارض وتجففت. وشكرا لكم بزاف على الاستماع، وما تنساوش تعطيو ديما القيمة لراسكم.